ما مسكرش حاجه من الصبح على انا جبل ولسه بصحتي انا اللي قد الدنيا وقد السنين وانا بعد من الجدعنه انا تعبت من النفسانه لو عايش مليون سنة أنا هفضل زي ما أنا. الجدع مش ماشية معاه، الجدع الدنيا ما عندها، أما الخسيس ابن الخسيس الناس بتعلي مستواه. اهلا عم صالح. ايوه عم صالح قوم تاني والجدعنة بظروفها الثلاثة الجدعنة بظروفها ويطلع النبي يكسب هي مش ماشية اللي جدع واللي مش جدع يوقف وربنا يمشيها والتاني مكتب الواجب موجود بره قدام المسرح يا رجاله. مكتب الواجب موجود بره قدام المسرح. ايوه اصحاب العسل اسمع يصب على زمان. عم السيد حزبه بيقول يا ريس الحزبه 30 4 يا ريس 27 4 الطباخه اصحاب اسم الزلزال وحزبه 7 4 مسكرش حاجه. حسن وانا نسمع على وش السيد حزبه زياده اللي ماليش ليك الجدع لما بيقع بتكتر السكاكين. شكرا للي خد، شكرا يا بني امين. ليه الجدع لما بيقع بتكتر السكاكين. شكرا للي خدع، شكرا يا بني امين. يلي مستني وقعتي جبل ولسه بصحتي انا اللي
احلى تحيه لاحلى رجاله في الدنيا. حبك ده ايه اللي ابكي عليه وانتوا بقى انت انتهيت من حياتي كلها، ما بقاش في وقت عندي تاني بضيعه وحياة النبي Thank you.